بزاف الناس عندهم فقر الدم وما عارفين ما يديروا ليه. منهم بنتي كان عندها فقر الدم ناتج على نقص الحديد في الدم ديالها، وعيات بديك الدوايات، عيات غادية جاية عند الطبيبة، واصلا هي كتعجز باش تاخذ الدواء بزاف. وصفه فعاله زوينة بزاف ممتازة لفقر الدم. وهاد الوصفة انا غنديرها عصير من مكون واحد، خصوصا لفقر الدم الناتج عن نقص الحديد. جربتها بنتي براسها، كان عندها فقر الدم ناقص لها الحديد، وكانت كتشرب ديك الكينات وكتعكز عليهم، الكينات ديال فقر الحديد راه كتعرفوهم، وكانت كتعكز عليهم بزاف. واحد النهار جات عندي وهي تلقى عندي هاد المكون العجيب هذا، هذه الهندية الحمراء. هاد الهندية الحمراء لقاتها عندي، كنتناولها انا، كنستعملها، كنعطيها للدراري الصغار، المهم كنستهلكوها انايا في الدار. ولقاتني دايرة ديك الفيديو ديال 6 الحبات اللي كنت درت لكم في واحد الفيديو ديال فقر الدم. صافي من تما بقات كدير 6 الحبات يوميا، كانت كدير ديك 6 الحبات ديال هاد الهندية الحمراء. ايوا من تما سبحان الله العظيم كانت غير وقيت صغيور، ومشات دارت التحليله، عاودات التحليله، قالت لها الطبيبة راه ما عندك والو، راه تبارك الله راه تقاد لك الدم ديالك. قالت لها شنو درتي ما درتي؟ قالت لها راه غير واحد الوصفة كنت كديرها ليا ماما، هي هذه ديال فقر الدم، هذه الهندية الحمراء. انتما كتشوفوا، والتين الشوكي كيقولوا اخواننا العرب التين الشوكي الاحمر. هذه دابا غنديرها انا عصير، غنديرها عصير نعطيها للوليدات الصغار، نعطيها لافراد البيت. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم اللي فيه شي فقر الدم ولا فيه شي نقص الحديد ولا هذا كيتعالج باذن الله سبحانه وتعالى. ونبداو على بركة الله في الوصفة ديالنا. هانتي حبيبه ديالي، الا بغيتي تعالجي من فقر الدم ولا من نقص مخزون ديال الحديد، واختاريتي هاد الفاكهة اللي هي التين الشوكي الاحمر ولا ما يسمى بالهنديه الحمراء عندنا حنايا في المغرب، جيبي واحد الكمية كبيرة. بالنسبة لي انا شريت كرتونة بحال هادشي اللي كتشوفي نتيا. مين شريت هاد الكرتونه شريتها بالثمن كيطيح رخيص شوية، شريتها الحبيبة ديالي 2600 ريال ولا بالدرهم 130 درهم، 130 درهم راه فيها 600 حبه. جيبيها لدارك الحبيبة ديالي وفرقيها على شبيكات بحال هكا وديريها في الثلاجة، راه ما كتخسر ما والو. بالنسبة للكبير، بالنسبة للراجل الكبير ولا المراة الكبيرة، اعطيهم 6 الحبات، وبالنسبة للصغار 3 الحبات. هذه راه غير فاكهة ما تخافي منها ما والو. ولاني الناس اللي عندهم السكري واخا هما تيقولوا كتعاون السكري وكتعالجو، راه في الحقيقة ما مزياناش الموالين السكري، حيت فيها الحلاوة وفيها واحد النسمه ديال الحامض. ولكن الناس اللي عندهم فقر الدم ولا فقر مخزون الحديد، هذه تليق لهم 100%، 100% تليق ليهم. وهذه عن تجربه شخصية كما قلت لكم، راه البنت ديالي تعالجت بهذه الطريقة ديال هاد التين الشوكي الاحمر. ودابا الحبيبة ديالي غندوزو نديرو العصير ديال الهندية الحمراء ولا التين الشوكي الاحمر، وغنقول لك شحال غنعطيو للكبار وشحال غنعطيو للصغار. يلا نبداو على بركة الله. الراجل اللي كيبيعها على برا تيدير لها غير بحال هكا، تيديرها غير بحال هكا، كيقسمها في النص بحال هكا، تيجرحها بحال هكا في النص، وكيحاول يبرك عليها من هنا ومن هنايا بحال هكا. ولاني انا ما تنتبعش الطريقة ديالو صراحة الله، لان هذيك الطريقة شوية كتجيني صعيبة. انا كندير الطريقة ديالي، المهم هما كيديروا لها بحال هكا. انا باش ما تضيع لياش كنديرها الطريقة القديمة ديال كيفاش كتصيب الهندية النوب الاولى، تنقطعها بحال الهندية العادية، تديرها بحال هكا بحال هذاك الشيء ديال الهندية اللي كتجي صفرا في الصيف. دابا انا غنكمل هاد الكمية ديال الهندية هادي، غنقيها كاملة وغندوز نعصرها. بالنسبة للعصير كنديرها في ال Moulinex بحال هكا، وكنزيد عليها كاس ديال الماء، كاس ديال الماء باش كتطحن لي بكل سهولة. كنجيب العصير ديالي وكنصفيه بهاد الطريقة، وكنفرز هذوك البذور ديال الهندية ولا ديال التين الشوكي، كنفرزها على العصير. هاد البذور راها رائعة جدا، كيخرج منها واحد الزيت غالي الثمن وزوين زوين للبشره. المهم كنفرزهم انا على العصير، هذيك غتكون زيت ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتما باقي هاد العصير هو اللي غنعطيوه للدراري الصغار ونعطيوه للكبار. كنعطيو كاس بالنسبة بحال هاد الكاس هذا اللي كتشوفوه عنبة، هادوك بالنسبة للكبار. والصغيورين كنعطيهم غير نص كاس كافي ومكفي، نص كاس كافي. هذا الكاس كبير للكبار وكاس صغير للصغيورين. الا شفتوها من بعيد تقولوا غير بيلاتانت. ها هو العصير ديالنا، انتم كتشوفوا العصير ديالنا، ها هو كبيتو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ كي داز حياتكم؟ كلشي بخير على خير الحمد لله. حبيبه ديالي، قلتي لي بلا بغيتي الوصفة ديال فقر الدم، وانا قلت لك عندي واحد الوصفة فعاله رائعة مجربه وقويه في علاج فقر الدم، مجربه مني انا شخصيا حبيبتي الغالية. انا في واحد الوقت من الاوقات كنت كنتبرع بالدم مي كانت عندي 18 عام، وانا كنتبرع بالدم، تبرعت 17 مرة بسم الله ما شاء الله. ولاني كنت ندير واحد الخطا معين في هذاك التبرع بالدم، 17 مرة وانا كنتبرع بالدم حبيبتي الغالية. مور التبرع بالدم تزوجت وولدت، وكنت كنتبع واحد التغذية ما فيها ما يتشاف، تغذية غير متوازنة، بحال غتقولي سوء التغذية. من تما شدني فقر الدم، كانت كرويات الحمر عندي قليل وضعف الحديد، وما كانش عندي الحديد، المخزون الحديد كان عندي ضعيف. حبيبتي الغالية كنت كنتبع الدواء. واحد المرة انا جيت لدارنا عند الوالد الله يحفظه ليا، ويقول لي انا اللي غنداوي لك فقر الدم ديالك. المهم حبيبتي الغالية جات العطلة، جيت للدار، با شافني واحد الحالة يرثى لها، صفراء بحال الحيط، ديما سخفانه، ديما مهدوده، الدروج ما نطلع عليهم مقاده، الحمام كيقضي عليا، كنسخف في الحمام، ديما سخفانه بحال هازه الجبل فوق داري، وجهي صفر بحال بطيخه، ورجليا فاشلين، ركابي ما كاينينش والو، الجهد ما كاينش والو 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 والو، مهدوده مهدوده يا الحبيبة مهدوده. قال لي با الله يحفظو ليا، هو صاحب هاد الوصفة هادي، وهو اللي ليه الفضل بعد الله عز وجل في العلاج ديالي من فقر الدم. مده 15 يوم ما بقاش فيا فقر الدم، سبحان الله، مده 15 يوم فقط. من رجعت انا لداري كلشي فرحوا بيا الجيران، تبارك الله كي رجعات كالورده كالنواره، بسم الله ما شاء الله كتبدلات من 15 يوم. 15 يوم كانت كفيله باش تبدلني كليا سبحان الله العظيم بهاد الوصفة اللي غنوريك دابا. وعلاش هما لاحظوا بانني تبدلت؟ لان فقر الدم كيبان من العينين، تيكونوا دبلانين وحالتهم حاله، وكيكون الوجه صفر، كيكون الانسان ملوي غير بوحدو، ما قد يهضر مع ناس، ما قد يضحك مع الناس، ما والو والو، مهدود مسكين. المهم الحبيبة ديالي انا غندخل لك الوصفة نوريك شنو درت، شنو دار با، شنو دار با الحبيب، شنو دار ليا. شنو بقى كيقول ليا؟ اللي جبتولك كوليه، انت غير غتنعسي وترتاحي واللي جبتولك كوليه. وشنو الوصفة اللي جاب ليا؟ ها انتيا عرفتي هادي الكبده ديال الدجاج، الكبده ديال الدجاج انت كتشوفيها، هادي الكبده ديال الدجاج انت كتشوفي حبيبه ديالي، تتشوفيها الكبده ديال الدجاج، غير الدجاج الرومي. هاد الكبده الدجاج الحبيبة ديالي كيجيب با وكيجيبها لي يوميا، هذاك 15 يوم يوميا كيجيبها لي من عند مول الدجاج. كان كيجيب لي رابعه ديال هاد الكبده، 4 كيلو ديال هاد الكبده، وكيعطيها لامي الله يرحمها ويوسع عليها مسكينه، دارت فيها خير كبير، وكتشويها لي من الصباح للصباح. كنوض انا مع ديك 10 الصباح، وكنشرب شي حاجة بحال هكا، شي حاجة خفيفة، شي tisane بحال البيزا، بحال شي حاجة هكا كنبدا بها. وكنلقى هذيك الكبده مشوية، وكنلقى امي موجده الطبسه ديال الكبده مشوية، كتشويها وتقطعها طريفات صغار وديرها غير ملحة والكمون، وكتجيبها لي الحبيبة ديالي وكناكلها. هذيك 15 يوم كاملة كنت كناكل الكبده مشوية مع 10 الصباح. هاد الكبده خصها تكون جديدة، انتما كتشوفوا تكون جديدة طرية باش تعطينا المفعول وتعطينا النتيجة. هاد الكبده كيشتو ديال بيبي على مزويناتها. دابا حنا دابا غنطهروها وغنقيوها وغنغسلوها باش تحيد منها هذاك الريحة الزفوريه، باش تجينا زوينة في المذاق ديالها. نحطوها هنايا. نتوما كتشوفوا الطراوه ديالها كي دايرة، زوينة عاد جديدة. وإلا لقيتو ديال الدجاج حتى هي جيبوها، زوينة بزاف. بالنسبة لكل واحد خاصو تقريبا واحد الربعه يوميا، ربعه يوميا. ولا كانت اسره كبيرة غديروا واحد الكيلو تقريبا هكاك ولا نص كيلو على حساب الاسرة. غنجيب واحد الحامضه بحال هادي وغنحكها عليها، بسم الله، باش تحيد الزفوريه اللي فيها. صافي هادشي كافي. واحد المعلقة صغيرة ديال السكينجبير باش تحيد لنا الزفوريه، معلقه صغيرة ديال الملحة، وغنديرها عليها، نرقدها فيها مزيان بحال هكا. صافي نخليها تشرب هاد الملحة وهاد السكينجبير وهاد الحامض باش تجيني لذيذة. وغنشللها من هاد الحامض خلاص وهاد الملحة والسكينجبير، هذا غير درتو باش تحيد لها الزفوريه. غنشللها منه وعاد ندوز نشويها. دابا هذه هي الدواء ديال فقر الدم. هذا غير 15 يوم تعطيكم النتيجة، غير 15 يوم تعطيكم نتيجة ممتازة. كلشي تصبهر فيكم وكلشي يحل فمو فيكم وكلشي يسولكم اش درتو، غير بهاد الكبده ديال الدجاج ولا الكبده د بيبي. غنخليها ترقد واحد نص ساعة عاد نشللها وعاد ندوز نشويها. غنجبد هاد الكبده وغنشللها في ميها عادية، بسم الله. نخليها تسقطر، ما استقطرات مزيان غنديرها هنايا وغنديرها واحد نص معلقه ديال الكمون، واحد القطيره ديال الزيت، خلطها مزيان، بسم الله. خليها ترقد شوية وندوز نشويها في المقله. واحد المقله ثقيلة غنخليها حتى تسخن مزيان، غنخليها تسخن مزيان وعاد نبدا نحط، بسم الله. بسم الله. بسم الله. المقله اللي غنشوي فيها الكبده خصها تكون ثقيلة، وغنحطها حتى نحس بها سخنات مزيان، عاد نحط فيها هادوك الطريفات ديال الكبده باش ما تلصقليش الكبده مع المقله. غنحطو هادوك الطريفات ديالنا كاملين وما غنحركهم ما والو، غنخليهم حتى نحس بهم طابو ونحس بهم تشواو، عاد نبدا نقلب فيهم. تنقلب الكبده على الجهة الثانية ونخليها تطيب، ما نبقاش نحرك فيها ونحرحرها، لا غير هكا كنقلبها ونخليها تشوى على خاطرها وانا عيني عليها. من تشوى ليا عاد غنهزها ان شاء الله الرحمن الرحيم في الطبسي ونقطعها قطيعات صغار ونزيد عليها شوية ديال الكمون ولا خاص شوية ديال الملحة عاوتاني نزيد شي شوية، ايوا صافي، ونقدمها بالصحيحه والراحة. بقى ليا الملحة هي هذيك، بقى ليا غير نزيد لها كويمينه شوية من فوق شوية، وبالصحه والراحة. وغنزيدك واحد الوصفة اخرى حبيبه ديالي. غتشدي حبيبه ديالي الطيحان، هذوك الطيحان الصغيور ديال الغنمي، غتشدي واحد 3 عاوتاني، هذوك 3 يوميا كليهم، عمريهم بالبصله والمعدنوس ودير فيهم شوية البزار، دير فيهم شوية التحميره، شوية الكمون، وعمريهم. هذاك الدسر غيفتحهم، انت غير شليهم بالماء وداك الشيء وصليهم وعمريهم. غتعمريهم بالبصله والمعدنوس وديري شوية البزار والملحه وشوية الكمون وشوية التحميره، صافي حبيبه ديالي. وشويهم، الا ما كنتيش قديتي تشويهم في الدار ديهم لهذاك الجزار اللي كيشوي اللحم، صافي قول لهم هذا شويهم ليا، صافي. ولا حبيبتي كاين واحد القضية اخرى سهل، غتشريهم مع الجزار وغتشويهم وتجيبهم لدارك وكليهم وبالصحيحه والراحة. انا عطيتك دابا حبيبه ديالي الوصفة ديال الكبده ديال الدجاج اللي جربتها انا عليا انا، وعطيتك الوصفة كذلك حبيبه ديالي ديال الطيحان ديال الغلمي بالشوي. كاين عاوتاني واحد العويدات كيقولوا لهم الفوه، تيقولوا لهم الفوه هذيك الا بغيتي غير تغليهم وتشربي الماء ديالهم، ياك حبيبتي. وكاينه وصفه اخرى غزاله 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 وتعالج فقر الدم في اقرب وقت ممكن. تنديروا فيها الباربه، عصير الباربه خضراء، وكنديروا فيها الليمون. راه كاين فيديو في قناتي، راه حاطاه في قناتي. وكاين فيها الليمون، تنديروا فيها معدنوس، تنديروا فيها البنان حبيبتي، ياك. الليمون البرتقال ماشي الليمون الحامض، باش نتفاهموا. كنديروا فيها البنان وكنديروا فيها شوية اللوز وشوية الكركاع، وكنحليوها بالتمر. يا ربي بحر رحمه الله الفقر الدم. وانا قلت لك هاد الوصفات كاملين زوينين، بغيتي ديري فيهم جوج، بغيتي ديريهم ثلاثة، بغيتي ديريهم كاملين، بغيتي ديري فيهم وحده، المهم كلهم كل وحده تنسيك في وحده. حباباتي خواتاتي اللي عندهم فقر الدم يديروا هاد الوصفات، راهم زوينين بزاف وغزالين فعالين وقويين بزاف في علاج فقر الدم. كنتمنى لكم الشفاء العاجل ان شاء الله الرحمن الرحيم لكل مريضه وكل مريض عنده فقر الدم، وكنشجعوه باش يدير هاد الوصفات. تتمنى لكم صحيحه وهنا وراحة البال. ما بقى لي نقول لكم خليكم الراحة والسلامة عليكم.